أمطار رعدية غزيرة. السلام عليكم متابعي قناة شكو ماكو مع حسن السعيدي. قبل البدء لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من أخبار العاجلة والمهمة. من السليمانية البصرة قائمة بالمناطق التي تشهد موجة أمطار رعدية. تشير التنبؤات الجوية اليوم الأربعاء إلى استمرار هطول أمطار رعدية في مناطق مختلفة من البلاد. وقال المتنبي الجوي علي الموسوي في إيضاحه اليوم 27 من نيسان أن صور الأقمار الصناعية المباشرة رصدت فجر اليوم تطور سحب ركامية مصحوبة بهطول أمطار رعدية معتدلة إلى غزيرة الشدة في منطقة الدجيل التابعة لصلاح الدين ومناطق من شمال العاصمة بغداد وأجزاء من ديالى خصوصا شمال المحافظة، إضافة إلى جنوب السليمانية وأجزاء من محافظة البصرة. وأضاف متوقع خلال الساعات القادمة أن تستمر فرص الأمطار على تلك المدن المذكورة، ربما قد تتسع لتشمل أماكن أكثر شمولا من محافظة صلاح الدين وديالى والسليمانية، فيما أشار أن فرص الأمطار الرعدية الربيعية تستمر على مناطق عشوائية من البلاد لما تبقى من الأسبوع الجاري، تتركز معظمها على مدن الشمال ومحافظة الأنبار وديالى وصلاح الدين والبصرة وميسان وذي قار خلال الأيام القليلة المقبلة، والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.